اللي صار أزانا كلنا وما شال لا أمي ولا أبي من القبر. أخذ ناس ثانيين على القبر وكله بسببي. أنا لبست الفستان ونطرته لحتى يجي. لو ما صار في ظروف معينة كنا هلا نحن مجوزين وعنا أولاد كمان. شلتي من قلبك لأنه ظهر مع بنت، بس هو ما شالك من قلبه وقت اللي عرف إنه أمك قتلت أهله. من وين لك حق تتدخلي بحياته وأنت صار لك سنة مختفية وتركتي عيش بالجحيم؟ بتحبيه لحتى بدك تتجوزي؟ أنت من النوع اللي بينتقد المرأة إذا هي حابة تعمل عليها. أنا بهمني شغلة واحدة بس، إن يكون معي. كشفنا الحقيقة وكل الناس عرفوا مين المجرم. أو لازم يموتوا بالحبس عشان يصير قليل عليهم هالكلاب. أنت واحد معقد وحائد وعم تفش كل عقدك فيي وبعائلتي. أنا ماني شايفكم ولا حاططكم براسي، بس أنتوا بدون ما أعمل أي شيء رح تنكسروا. ليه أنتوا بتسترجوا تقربوا؟ الحكي اللي سمعتيه ما بيحملوا زلمة. أنا ماني مجرم لحتى أقتله. بوليس قرروا يشرحوا الجثة. لما بحكي معك بتردي علي؟ يس ما مش إلك، بعد عنا فارس بيكون أحسن.